كوموا يا بني النور لنسبح رب الكواك لكي ينعم علينا بخلاص نفوسنا عندما نقف أمامك جسديا انزع من عقولنا نوم الغفلة أعطنا يا رب يقزتان لكي نفهم كيف نقف أمامك وقت الصلاة ونرسلك إلى فوق التمجيد اللائك ونفوس بغفران خطيانا الكسيرا أبارك الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا في الليالي ارفعوا أيديكم إلى الكدس وباركوا الرب يبارككم الرب من سهيون الذي خرك السماء والأرض هل ما اكدو لك يا محب البشر فلتدن وسيلتي قدامك يا رب كقولك فهمني فلتدخلت البطيء إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحيني تفيد شفتاي الصبح إذ معلمتني حقوقك لساني ينطق بأقوالك لأن جميع وصياك عادلة لتكون يدك لخلاصي لأني اشتهيت وصياك اشتقت إلى خلاصك يا رب ونموسك هو تلاوتي تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصياك لم أنسى المجدول الآن والابن والروح الكدوس الآن وكل أوانى وإلى ضهر الظهور أمين المجدول الآن والابن والروح الكدوس منذ الآن وإلى أبد الأباد كلها آمين المجدولك يا محب البشر الصالح السلام لأمك العزراء مع جميع قدسيك المجدولك أيها السلوس الكدوس إرحمنا فليكم الله وليتبدد جميع أعدائه وليهربوا من قدام وجهه كل مبغدية اسمه الكدوس وأما شعبك فليكن بالبركة ألوف ألوف وربوات ربوات يصنعون إرادتك يا رب افتح شفتي ولينتك فمي بتسبحتك المجدولك يا محب البشر طباهما الذين بلعب في الطريق أسالكونا فينا موسى الربا طباهما الذين يحفظون شهادته ومن كل قلوبهم يطلبونه لأن صانع الإسم لم يهو أن يسلكوا في سبله أنت أمرت أن تحفظ وصياك جدا فياليت تركي تستقيم في حفز حقوقك حنائذ لا أخزى إذا تطلعت إلى جميع وصياك أشكرك يا رب باستقامة قلبي إذا عرفت أحكام عدلك حقوقك أحفظ فلا ترفضني إلى الغاية أحكام عدلك يا محب البشر لماذا يقوم الشاب طريقه بحفزه أكوالك من كل قلبي طلبتك فلا تبعدني عن وصاياك أخفيت أكوالك في قلبي لكي لا أخطئ إليك مبارك أنت يا رب علمني حقوقك بشفتي أخبرت بكل أحكام فمك وفرحت بطريق شهادتك كما بكل غنى في وصياك أتأمل وأتفهم في طرقك بفرائدك ألهم ولا أنسى كلاما أني نوع كافئ عبدك فأحيا وأحفظ أكوالك أكشف عن عيني فقب سروع جائب نموسك غريب أنا في الأرض فلا تخفي عني وصياك اشتاقت نفسي إلى اجتهائي أحكامك في كل حين إنك انتهرت المتكبرين الملاعين إنك الذين حادوا عنه وصياك اتزع عني العار والخزية فإني لشهادتك ابتغيت جلس الرؤساء وتقوض علي أما عبدك فكان يهتم بحقوقك لأن شهادتك هي درسي وحقوقك هي مشهورتي أذمك دولك يا محب البشر لا سقط بالطراب نفسي فأحيني ككلمتك أخبرت بتركك فاستجب لي علمني حقوقك وطريك عدلك فاهمني فألهبوا في عجائباك زبلت نفسي من الحزن فسبتني في أقوالك طريق الظلم أبعد عني وبنموسك رحمني إني اخترت طريق الحق وأحكامك لم أنسى لصقت بشهادتك يا رب فلا تغسني في طريق وصياك سعيت عندما وسعت قلبي قلبي ألم أكدو لك يا محب البشر دعني يا رب نموسا في طريق حقوقك فأتبعه كل حينين فهمني فأبحث عن موساك وأحفظه بكل قلبي اهدني في سبيل وصياك فإني إياها هويت أمل قلبي إلى شهادتك لا إلى الظلم أردد عيني لألا تعاين الأباطلة وفي سبلك أحيني ثبت قولك لعبدك في خوفك وإنزع عن العار الذي حزرت منه فإن أحكامك حلوة ها قد اشتهيت وصياك فأحيني بي عدلاك ألم أكدو لك يا محب البشر لتأتي علي رحمتك يا رب وخلاصك كقولك فأجيب معايري بكلمتين لأني اتكلت على أكوالك لا تنزع من فمي كول الحق لأني توكلت على أحكامك وأحفظ شريعتك في كل حين وإلى الأباد وإلى مدى الظهري كنت أسلك في السعة لأني لوصياك ابتغيت وتكلمت بشهادة كدام الملوك ولم أغزى ولهكت بوصياك التي أحببتها جدا ورفعت يدي إلى وصياك التي وددتها جدا وتأملت فرائضا ألم أكدولك يا محب البشر أذكر لعبد كلامك الذي جعلتني عليه أتكل هذا الذي عزني في مزلتي لأن قولك أحياني أن المتكبرين تجاوز النموس إلى الغاية أما أنا فعن نموسك لم أمل تذكرت أحكامك يا رب منذ الدهري فاتع السايد الكآبة ملكتني من أجل الخطاء الذين تركونا موسى حقوقك كانت لي مزمير في موضع غربتي ذكرت في الليل إسمك يا رب وحفظت شريعتك هذا صار لي لأني طلبت حقوقك موسى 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 نصيب نصيب أنت يا رب فقلت أن أحفظ وصياك تراضيت وكهك بكل قلبي فإرحمني كقولك تفكرت في طركك فرددت قدمي إلى شهادتك أسرعت ولم أتوانى عن حفظ وصياك ربطات الخطات التفتات علي أما شريعتك فلم أنساها في نصف الليل نهضت لأشكرك على أحكام عدلك شريك أنا لكل الذين يخافونك وللحفظين وصياك من رحمتك يا رب امتلأت الأرض فعلمني عدلا خيرا صنعت ما عبدك يا رب حسب قولك صلاحا وأدبان ومعرفتان علمني لأني قد صدقت وصياكا قبل أن أزلل أنا تكسلت والآن حفظت كلامك صالح أنت يا رب فبصلاحك علمني حقوقك قصر علي ظلم المتكبرين خيرينا وأنا بكل قلبي أبحث عن وصاياك تجبنا مثل اللبن قلوبهم وأنا لها كتوب نموسك خير لي أنك أزللتني حتى أتعلم حقوقك نموس فبك خير لي من ألوف زهب وفي التاطي أولاك يا محب البشر حقوقك يدك صنعتاني وجبلتاني فهمني فأتعلم وصياك الذين يخافونك يبصرونني ويفرحون لأني بكلامك وصبت قد علمت يا رب أن أحكامك عادلا وبحق أزللتني فلتأتي علي رحمتك فلتعزيني نصير قولك لعبداك لتأتي لي رأفتك فأحيا لأن نموسك هو درسي فليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع علي ظلمان وأنا كنت مسابرا على وصياك ليرجع إلي يا الذين يضطقونك ويعرفون عجائبك وليصر قلبي بالعيب في عدلك لكي لا أغزام أه أغزام مكدو لك يا محب البشر ساقت نفسي إلى خلاصك وعلى كلامك توكلت كلت عينايا من النظري إلى أقوالك قائلتين متى تعزيني صرت مثل زك في جليد ولحقوقك لم أنسى كم هي أيام عبدك متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني تكلما معي مخالف النموس بكلام هزايان ولكن ليس كنموسك يا رب لأن كل وصياك هي حق وبظلمي طردوني فأعني كاد يفنونني من الأرض أما أنا فلم أترك وصياك عسب رحمتك أحيني فأحفظ شهاداته فما كان أحفظ شهاداته أحفظ شهاداته وصياك دائما في السماوات إلى الأباد وإلى جيل فجيل حقك أسست الأرض أحفظ شهاداته فهي سابتتون بأمرك والنهار أيضا سابتون لأن كل الأشياء متعبدتون لك أحفظ شهاداته ولو لم تكن شريعتك تلاوتي لها لك توحن إذن في مزلتي إلى الظهر لأنسى وصياك لأنك بها أحييتني يا رب لك أنا فخلصني يا رب لأن وصياك طلبت إياي أنتظر الخطى ليهلكوني ولشهادتك فهمت لكل تمام رأيتم انتهى أما وصياك فواسعة جدا عن مجدولك يا محب البشر محبوب هو اسمك يا رب فهو طول النهار تلاوتي علمتني وصياك أفضل من أعدائي لأنها سابتة إلى الأباء أكثر من الذين يعلمونني فهمت لأن شهاداتك هي درسي أكثر من الشيوخ فهمت لأني طلبت وصياك من كل طريق خبيس منعت رجليا لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد لأنك وضعت لي نموسا أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهدي في فمي من وصياك تفطنت لهذا أبغطت كل ترك الظلم لأنك وضعت لي نموسا مصباح لرجلي كلامك ونور لسبيلي حالفت فأقمت على حفظه أحكام عدلا تزللت جدا إلى الغاية يا رب أحينيك قولا تعهدات فمي باركها يا رب وأحكامك علمني نفسي في يدك كل حين ونموسك لا ما أنسى أخفى لي الخطاة فخان ولم أضل عن وصاياك ورست شهادتك إلى الأباد لأنها بهجة قلبي عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأباد من أجل المكافأة المكدولة يا محب البشر لمتجاوز النموس أبغط ولنموسك أحببت لأنك أنت معيني وناصري وعلى كلامك توكلت أبعدوا عني أيها الأشرار فأفحصوا عن وصايا إلهي عددني حسب كولك فأحيا ولا تخيب رجائي أعني فأخلص وأدرسه في وصاياك كل حين رزلت سائر الذين حاد عن وصاياك لأن فكرهم ظلم عصاة حسب سائر خطاة الأرض فلهذا أحببت شهادتك في كل حين سمر خوفك في لحمي لأني من أحكامك جزعت هل ما أكدو لك يا محب البشر قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني قل لعبدك كفيلا في الخير لألا يجوز علي المتكبرون عينايا قد زبلت من انتظاري خلاصك وقول عدلك اصنع مع عبدك حساب رحمتك وحقوقك علمني عبدك أنا فهمني فأعرف شهادتك إنه وقت يعمل فيه للرب لأنهم قد نقضوا نموسك لأجل هذا أحببت وصياق أفضل من الزهب والكوهر لأجل هذا بإزاء كل وصياق تقدمت وكل طريق ظلم أبغط أبغط المجدولك يا محب البشر عجيبة هي شهادتك لذلك حفظتها نفسي اعلانوا أقوالك ينير لي ويفهم الأطفال الصغار فتحت فمي واكتزبت لي روحات لأني وصياق اشتقت انظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون إسمك كوّم خطواتك قولاك فلا يتسلطوا علي أي اسم أنكزني من ظلم الناس فأحفظ وصياق أضيء بوكهك على عبدك وعلمني حقوقك غاصة عينايا في مجار المياه لأنهم لم يحفظوا ناموسى هل ما اكدو لك يا معب البشر عادل أنت يا رب وقضاءك مستقيم أو سيطى كثيرا بالعدل والحق للذين هم جهادتك غيرت بيتك أكلتني لأن أعدائي نسو صياق ممحس قولك جدا وعبدك أحبه صغير أنا ومرزول وحقوق وحقوق لم أنسى عدلك حق هو إلى الأبان وكلامك حق هو ضيق وشدة أدرك أدرك ووصي صرخت إليك فخلصني لأحفظ جهادتك قدمت قبل الصبح وصرخت وعلى كلامك توكلت سبقت عيناي وقت الصحر لألهج في جميع أكوالك فأسمع صوتي يا ربك رحمتك وبحسب أحكامك أحيني أقترب بالإسم للذين يطردونني وعن نموسك ابتعد قريب أنت يا رب وكل وصياك حق هي منذ البدء عرفت من شهادتك أنك إلى الدهر أسست حق أم أكدولك يا محب البشر أنظر إلى مزلتي وإنكزني فإني لم أنسى نموسك أحكم لي في دعواي ونجني من أجل كلامك أحييني بعيد هو الخلاص عن الخطى لأنهم لم يطلبوا حقوقك رأفتك كثيرة جدا يا رب حسب أحكامك أحيني كثيرون هما الذين يضهدونني ويحزنونني وعن شهادتك لم أجنع رأيت الذين لا يفهمون فإكتأبتوا لأنهم لأقوالك لم يحفظوا انظر يا رب فإني أحببت وصياك وبرحمتك يا رب أحيني بدء كلامك حق وإلى الأباد كل أحكامي أحكامي قلبي أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائمي كثيرة أبغضت الظلم ورزلته أما نموسك فأحببته سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك